يا صباح النور، صباح الورد، صباح الياسمين وكاع الحاجات الشابين. ان شاء الله تكونوا كامل لاباس ومهنيين وتلقاكم هاد la vidéo كامل اموركم مليحة. صحة فطوركم اذا شفتوا هاد la vidéo وقت الفطور، وصحة سحوركم اذا تشوفوه وقت السحور. واش راكم البنات؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير. على بالي بلي طولت عليكم، عندي بزاف ما حطيتش فيديو، الله غالب، راكم على بالكم مع رمضان والشغل ما يخلصش. Alors طليت عليكم اليوم فيديو خفيفة ظريفة. هنايا كنت بديت خملت الصالون، كان على بالكم نشتيو ونخملو الحالة باش تكون هكا مريحه في العين. انا نخمل وبنتي كيما راكم تشوفوا تخرب، المخربه الصغيرة. L'essentiel كيما راكم تشوفوا وين دور دور معايا، عاونتني في تخمال الصالون كيف ما خلات حتى حاجة في بلاصتها. كملت رجعت الصالون هذه كيما كانت. هذه هي، هذا هما حال الولاد، ربي يحفظهم. هذا مكان سبحان الله البنات، دوكا لحقنا للعشر الاواخر من رمضان، يعني فات بسرعة البرق. العواشر هادو الايام الاخرين على بالكم لازم نكثروا من الدعاء والقيام والذكر والقران، و surtout اللهم انك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. هذا الذكر يا البنات لازم تكثروا منه قد ما قدرتوا. او قولوا لي كاش قش تاع العيد، كاش كطوات تاع العيد، واش راكم ناويين ديروا، واش ما ديروش. انا pour le moment مازال ما بديتش، est-ce que نتوما بديتوا ولا مازال؟ قولوا لي واش حديروا كاطوات، خلوا لي في les commentaires، on sait jamais عندي كاش فكرة ولا. كملت من الصالو ودوكا نروحو نطيبو الفطور. قولوا لي البنات واش راكم طيبوا اليامات هادو، راكم لاقيين رواحكم ولا لا؟ لا انا صاي تلفت لي مانيش لاقيه روحي خلاص. المهم هنايا كنت درت طاجين الزيتون، رحيت ال poulet مع les épices وكلش، وهنايا ايطاليتو على papier cuisson وندير له ال fromage و fromage râpé. يعني الوصفة هذه تاع ام لينا البرايجيه، انا ندير بزاف وصفاتها، surtout العجين ينجح لي بزاف، يعني يعطيها الصحة على الوصفات والمصداقيه. هذه هي البنات، قلت لكم درت طاجين زيتون وهذا مكان، وقليت بوراك وقيله وهذا مكان. قولوا لي نتوما واش راكم دايرين فيها. عليك لدرجة انك بقيت جوه الكهف، خلي بالك. مصري كبير من ليلة صغيرة اسمها ليلة القدر خير من 1000 شهر. ايه ده؟ دي طريقه ربانية. اتسمت الكهف اللي كان لا تفقد فاعليتك. خلصت القصة الاولى اهل الكهف، يلا نتنقل على القصة الثانية، موسى والخضر. موسى والخضر اكتمال العناصر الاربعة، الاثنين الماديتين والاثنين الروحانيتين. الاثنين الماديتين في قصة موسى والخضر سعي وايه؟ سعي وايه؟ سعي وتعلم مستمر، ده موسى. واليقين والتسليم ده اللي هنتعلمه من مين؟ سيدنا الخضر مع سيدنا موسى. بيقولوا له من علم الشريعة التوراة، بس التوراة وهنايا بعد ما وجدت الحشو تاع البوراك وكلش، جيت ندير خبز دار. درت كاس ماء، مغرف كبيرة سكر ومغرف كبيرة خميره. نحركوا المكونات très bien مع بعضهم ونخليهم يخمروا حوالي 10 دقائق. كي يخمروا لي هنايا البنات نزيدوا 4 كاس زيت. انايا هنايا راني درت نص كاس زيت غلط، ونديروا بياض بيضة. الصفار نخليهم بعدا ندهنوا به الكرسات تاعنا. وهنايا نجي نزيد الملح، درت مغرف صغيرة، ونبداو نخلطو très bien حتى نذوب هذاك الملح. ومن بعد كي نجيو نزيدو السميد. السميد نديرو 2 كيسان ونص. انايا 2 كيسان ونص، 2 كيسان الاولين درتهم على ضربه، ومن بعد كي النص هذاك بديت نديرو بشوية، puisque صديف وقادر يكون يشرب ولا ما يشربش. المهم حتى نتصلوا على عجينه ما تكونش جارية وما تكونش يابسة، تكون ça va مليحة. المهم ومن بعد كي نخليوه يخمر حوالي نص ساعة، ساعة 45 دقيقة، المهم على حسب درجه حرارة الغرفة، نبداو نعجنوه هنايا سوا بالعجانه سوا باليد. المهم تعجنوه très très bien قبل ما تبداو تضيفوا الحليب. كما قلت لكم البنات، هذا سر من اسرار نجاح المطلوع ولا نجاح الخبز دار، هي انكم تعجنوا العجينة très très bien قبل ما تبداو تضيفوا السوائل. هنايا كي عجنتها حوالي 7 دقائق بديت نضيف الحليب حتى طرات لي شوية العجينة كما راكم تشوفوا. شوفوا البنات كي يخرجوا لكم هذوك النبابل تعرفوا باللي العجينة تاعكم راهي ناجحة 100%. Donc البنات بعد ما كملنا فطرنا الحمد لله reposينا، هيا بعد جيت هنايا درت patinage. يعني واش نقول لكم، شوفوا البنات مع الاول تجيكم شوية صعيبة، لا بزاف. انا اول مرة كي سيتها شبعت طيحات، زرقت، خضرت، حمرت، المهم واش نحكي لكم. بصح ambiance surtout كي تكوني مع صحاباتك ولا تفوت بزاف هايلة. ايا قلت لكم مع الاول انا ما نعرفش، ومن بعد بشوية بشوية بديت نتعلم. دوكا ça va وليت ندز روحي بروحي، ما نحكمش في الحديدة ولا في الحيط هذا اللي مقابلني ولا mais ça va. هذه هي البنات، هذا هو la vidéo تاعنا لنهار اليوم. ان شاء الله يكون عجبكم la vidéo، يعني كان خفيف ظريف. هذا ما كان، ان شاء الله نتلاقاو في la vidéo الجاية ان شاء الله. دوكا ما عليا غير نقول لكم تهلاو في روحتكم، ونتلاقاو في la prochaine vidéo. في امان الله، سلام.